نعمل أطيب فراولة كرنش. ويلا نبلش. أول إشي عنا ملبس من هاد، وهلا بدي أفتح كمية منهم أحطهم بالزبدية، وهلا رح احطهم دقيقتين 3 بالميكروويف، وكل شوي شوي احركهم عبين ما يذوبوا. رح اشيل القطعه الخضراء عن الفراوله بهذا الشكل، ورح احطها بعود الخشب. بعد ما داب الملبس رح انزل عليه حبات الفراوله ومباشره احطه بالمي البارده، وهيك بعدنا جهزه. ويلا ندوق. اوف، سلم ايديك يا رنيم. ايديك. والله اشي خرافي، سلم ايديك يا رنيم عن جد. يعني الفراولة مع الملبس عن جد طلع اشي بخوف. صح سلم وهنا. ايديك.